الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون
وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ما شاء الله ثم رددناه أسفل سافلين ما شاء الله ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ما شاء الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين